هل يجوز وهب الطواف للمتوفى؟ وهب الحج جاء في عمرة، جاء في يجوز للإنسان أن ينوي للإحرام، ينوي الإحرام لأبيه وأمه وأخيه وصاحبته وبنيه، لا بأس فيها إن شاء الله. وثبت هذا سواء على كل حال بكل وضوح، الأحاديث جاءت في هذه. أما الطواف وحده والصلاة وحدها لا تصلى، وإن كان بعض العلماء أجازوا، لكن إذا بحثنا في سنة رسول الله التي أخذ عنه صحابة رسول الله لا نجد أن أحدهم كان يقرأ القرآن ويحب، ولا يصلي ركعتين ويحب، وكذلك يذكر الله أذكار يحب، لم يكن هذا موجودا. ولذلك الذي نقول سؤالك هل يجوز وهب بدل هبة، يعني هبة الطواف للمتوفى لا يجوز، لأن هذا لم يثبت لأحد، وأن الطواف صلاة ومن أحد من الصحابة والتابعين حتى ما نجد فيه إن شاء الله. ولذلك لكن بعض العلماء أجازوا كل هذه، وحتى في المذهب الحنبلي هذا موجود في رواية من الإمام أحمد أنه يجوز أن يهب للصلاة وقراءة القرآن وغيره. لكن علماء المنسكون المتبعون المتتبعون لسنة النبي صلى الله عليه وسلم، انظروا المشايخ هنا لا يجوزون، إلا قد يكون بعضهم الله أعلم، لكن حياة كبار العلماء وغيرهم